عالسلامة عالسلامة، فيديو جديد. واليوم باش نحكيو كيفاش غشوني في الصدر. اي نعم، تغشيت في الصدر كي شريته اخر مرة. اما قبل هذا ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. مرحبا بكم وفيديو جديد على قناتي. واليوم باش نحكي لكم كيفاش فقت اللي انا ما شريتش الصدر الصحيح. الصدر الصحيح هذا اللي شريته وقتها كي هبطت لتونس، في بالي شريت الصدر وال sachet الصغيرة هذيك الصدر القديم اللي عندي، في بالي شريت يعني صدر باش نستعمله. mais كالعادة أنا نجي نسجل وقطوسي يجيب حذايا ما علينا. أما ليه يعني شو هذايا القديم، هذاك القديم لونه يبدا فاتح، وتو كي نوريكم كيفاش هكاكا حطيته يبدا لونه فاتح، وكيف باش نخلطو توا هذايا الجديد شوفوا لونه اخضر غامق تقولش عليه هذايا القديم. هكا كي نقعد نحرك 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 بالطريقة هذيك يولي رغوة، يولي صابون، على خاطر هو ينظف. هذيك هوش معناها الصدر يتكاثف. كيف انت تبدا تحط quantité صغيرة، حطيت quantité صغيرة كمية قليلة في الماء، شوف كيفاش تضاعف وشوف كيفاش ولا كريمي وفما رغوة. هذاك هو هذاك الصدر الأصلي. أما في المقابل هذايا الصدر اللي شريته لا تكاثر، ما تكثفش الكمية، ما تكاثفتش، وفي نفس الوقت قعدت كيف من هو، واللون ماهوش فاتح، اللون أخضر تقولش عليه ملوخية ولا ما نعرفش أنا حنة، الله غالب. هذا هو الصدر الحقيقي. الصدر الحقيقي كل ما تخلط كل ما يولي رغوة. أما هذا الصدر اللي يكون لونه أخضر بالطريقة هذا معناها ماهوش صدر ومغشوش. أنا فقت بيه الجمعة اللي فاتت وقت اللي استعملته، قلت ليه بالك يا نسرين مازال جديد. أما ليه جيت توا نجرب وعملت التجربة هذه وقارنت بين الاثنين، فرق شاسع. شوف لهنا محليه اللون أخضر pistache يفتق، لون فستقي هكايا يهبل. وحتى كي تحطه على حطيته على وجهي وغسلت بيه بالحق نظف، معناها فما تنظيف، معناها حسيت فما اللي البشرة اختلفت. معناها أنا تعديت عليا جمعة مخيبها مرضت وربي يعافي الناس الكل، هذاك علاش بشرتي بهتت شوية. شوف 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 محلاه اللون هذايا عكس اللون اللي سبق، معناها ما فهمتش علاش الغش عليه، ما هو حرام واحد نغشو معناها بعضنا كيف من هكايا. هذايا هو الصدر الحقيقي، معناها الصدر الصحيح انه يكون لونه بالطريقة اللي وريتهولكم في الفيديو. ولهني شفت اللي هي عينيا محوقة برشا فيها الهالات السوداء، قلت علاش ما نجربش فقوس ونحطه هكا. حطيته يبرد في الفريجيدير ومن بعد حطيت استعملته على تحت عينيا، خليته مدة ساعة ومن بعد غسلت وجهي. هذا كان فيديونا لليوم، شكرا على المشاهدة وما تنساوش الاشتراك. باي.